بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ، غادي نخدمو هذا التمرين هذا فيه كيفية إيجاد المعادلة الزمنية انطلاقا من التسجيل. إلا تبعتي هذه الطريقة هذه عطيتك هنا 3 ديال الأمثلة ما عمرك غادي تلف فيها. إذا التمرين هو هذا: le mouvement d'un palette sur une table à coussin d'air horizontale a donné l'enregistrement suivant avec une échelle réelle. Donc voilà l'enregistrement. تشوفوا مسافة بحال بحال. المهم le temps séparant deux enregistrements successifs هو طو est égal à 20 millisecondes. C'est-à-dire من هنا حتى لهنا 20 secondes, 20 millisecondes, 20 millisecondes et ainsi de suite. La question 1 هي calculer la vitesse instantanée en A2, A3 et A5. Écrire l'équation du mouvement dans les cas suivants. عطيتك ثلاثة ديال les exemples A, B, C. Donc on choisit, on choisit A0 origine de repère espace et l'instant d'enregistrement de point A0 origine des dates. هذا أحسن exemple سهل. نمشيو l'exemple 2. دونك نتوما تتقراو التمرين ديالكم غادي تمشيو تلونوا بحال هادو، ولا خذوا قلم رصاص باش تعرفوا فين غادي ناخذوا لي زوريجين. ها هما. نمشي مثلا ثاني اون شوازي A3. هادشي غتاخد قلم الرصاص، نتا خصك تسطر على هاد الحوايج باش ما يتلفوش لك في المعطيات ديالك. نمشيو لا سوليسيون مانتنون. لا سوليسيون غادي نمشيو لا سوليسيون. اول حاجه غادي نكالكوليو لا فيتيس. دونك تتشوفوا نتوما بويسك لا ديستانس parcourue pendant des mêmes instants et la trajectoire est rectiligne, donc le mouvement est rectiligne uniforme. جاوبنا على واحد لا كيسيون كاع ما كاناش، ولكن المهم حنا شفنا شحال من حاجه بعدا. دونك هنا نيت خصك ما حد قلنا ريكتيلين غادي تعرف ان لا فيتاس غادي تكون لا ميم. نمشيو كيفاش تنحسبوا لا فيتاس انستونطاني. قلنا لكم الا بغينا في 2 تنمشيو تنقلبوا على النقطه اللي قبل بغيناها في A2. النقطه اللي قبل منها هي A1 حتى اللي موراها هي A3 سور دوطو. ابليكاسيون نيميريك. الا شفتوا من A1 حتى ل A3 نرجع لكم التمرين. ها هو من A1 حتى ل A3 2 سنتيمتر هي 2 10 أس ناقص 2 10 أس ناقص 2 على 2 طو. طو هو 20 10 أس ناقص 3 غتعطيك 0.5 متر بار سكوند. دو ميم بار لي زوطخ بلا ما نضيعو فيهم الوقت. نمشيو لا كيسيون écrire l'équation du mouvement dans les cas suivants. En général غير انت بمجرد غادي يقول لك ليكواسيون ديفيرونسيال غادي تكتب ليكواسيون ديفيرونسيال. هاي كيفاش تكتب x de t est égal à vt v مضروبه في t plus x0. المشكل هو هاد v وهاد x0. بالنسبه لهاد v صافي لقيناه ها هو 0.5 ما عندناش مشكل فيه. ما حد عندنا لا فيتاس كونستانت صافي نيت v هي المشكل في هاد x0 تيتبدل من تمرين الى تمرين. tel que le temps خص يكون en seconde, v en mètre seconde moins 1 et x0 en mètre. Alors, هنا غادي نشوفو on va choisir A0 origine du repère espace et l'instant d'enregistrement au point A0 du point A0 هو l'origine des dates. غادي تمشي غترسم هاد الجدول حتى تولف. إذا تندير A0 A1 A2 A3 jusqu'à المهم شي بلاصة بغيناها. شنو قلنا؟ هاد A0 origine ديال لي دات. ها هو نحاول نديرو كاع اونفير. ها هو اونفير. ها هو غنديرو حتى هنايا اونفير. وهنا تاني غادي ناخدو لانستون دونجسترومون دو بوين A0. هنا درتو اون بالصفر، هنا درتو في الصفر. هادو كلهم A0 A0. هادي سهله صافي. اذا دابا شنو هو المشكل؟ x0 هذا هو x0. هذا هو x0 دابا بالنسبه لكم. x0 غنكتبو هنا، نكتب ليه x0 est égal à 0. x0 est égal à 0. دونك دابا المشكل تفك. ها هو عندكم x0 ديالكم صافي. il suffit تديو هاد x0 اللي هو دابا القيمه ديالو لانه هو اصلا معلم هو 0 ونديوه لهنا صافي جاوبنا عليه. وبالتالي ليكواسيون غادي تكون هي 0.5 مضروبه في t زائد 0. دونك دون سو كا x0 est égal à 0 في دائما راه 0.5. alors l'équation
دو موفمون دوفيان ها هي اكس دو تي تيكال 0,5 تي بلس 0. هاد تي اون سكوند متر سكوند موان 1 هذا اون متر. نتوما دابا علاش صالحه لكم هادي؟ يقدر يقول لك احسب اكس عند اللحظه تي تساوي 17 مينوت، غادي دير انت 17 غتردها لسكوند وتحسب. نمشيو للدوزيام كا. اون شوازي دابا ا0 اوريجين دي روبير ديسباس. ها هي ا0 ها هو يعني ا0 اوريجين ديسباس. ها هو ا0 تنحطو صفر هنا. نمشيو ثاني ل ا2 اوريجين دي دات. ها هي ها التواريخ. ها هو صفر هنا فين حطيناه وحنا غاديين. اذا هنايا كاين تي تساوي صفر، نزل الاكس ديالو هو 0.2 ديريكت ديها المعادله ديالك. ها هي 0.02. اذا بالتالي المعادله الزمنيه تساوي اكس دو تي بلس 0.005 تي زائد 0.02. دائما 0.5 في السرعه ما تتغيرش. نمشيو لو تروازيام كا هو سي. غادي نمشيو نشوفو نفس الطريقه. ا3 اوريجين دي زيسباس. ها 3 ها صفر ديالو. هنايا اعداد موجبه، هنايا اعداد سالبه. فينا هو ا2 ا1 ها هو لوريجين دي دات. ها تي تساوي صفر. اذا ننزل لهنا ها اكس 0. تقول لي علاش سالب؟ حيت هنايا رجعنا للور. اذا 0.1 سنتيمتر ناقص 2 سنتيمتر ناقص 0.2 ديريكت نديو هاد القيمه لهنايا. ما تنساوش ان تي اون سكوند في اون متر سكوند موان 1 اكس 0 اون متر. هنا ثاني يقدر يقول لك احسب اين وصل الجسم اكس في اللحظه 2 سكوند مثلا. غدير هنا 2 سكوند وتحسب بالماكينه الحساب ديالك. هذه ماشي دائما غادي ديرها، المهم ديرها حتى تولف. غادي تجي دير هذه الطريقه في الرسم. الا ما فيك اللي يرسم الجدول عطاك الجدول انت راه تهنيتي. حنا قال لنا اكس يساوي صفر. هنا اصل المعلم الفضاء، معلم الفضاء هو اكس. اذا اكس يساوي صفر عند ا3. تي تساوي صفر ها هو عطاه لينا. قال لنا هنا ا2 هو ا1 هو اصل معلم الزمن. راه التمرين اللي قال هذا الشيء. هنا اكس يساوي اكس صفر ديالو. شحال اكس صفر؟ ها اكس يساوي صفر. ها ناقص 1 سنتيمتر، ها ناقص 2 سنتيمتر، ها هي ناقص 0.2 ونمشيو نحطوها هنا. اذا الا تبعتي هاد الطرق ديال الجدول غادي تفهم هاد الطريقه مزيان. ما عمرك غتخاف من المعادله الزمنيه. يلا الله يوفقكم والى اللقاء في فرصه قادمه ان شاء الله.